محتاجة تعرفي إزاي تمشّي المصروف وتجيبي كل حاجتِك أول الشهر، بس في نفس الوقت ما تخلّصيش المصروف كلّه ويقعد معاكِ لآخر الشهر، ده اللي هنتكلّم فيه النهارده، وإزاي نوزّع المصروف على حسب عدد الأفراد، فردين، 5 أفراد، كل ده هنتكلّم فيه. السلام عليكم، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب جميعًا تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد ويوم جديد، أتمنى يكون يوم سعيد على الجميع إن شاء الله. بُصّوا في البداية كده هاوريكم المشتريات اللي أنا جبتها وهنتكلم على توزيعة المصروف كله واحنا بنرص الحاجة دي ونحطها في العلب. أول حاجة أنا جبت 3 كيلو رز، لأن أنا كان عندي كيلو سايب، كيلو في المطبخ يعني. انت طبعا أول ما بتشتري الحاجة بتاعتك قبلها بتشوفي اللي عندك ايه والنواقص ايه وتكمليها. هنا جبت 3 كيلو رز سايب، الكيلو 31 أو 32. وهنا جبت كيلو شعرية سايب برضو كيلو ب24. وجِبت كيس لسان عصفور، لسان عصفور مش باجيبه كل شهر على حسب، لكن أنا أقل حاجة باجيبها هو كيس لسان عصفور بيقعد عندي. أول ما باحس إن هو خلص باجيب كيس. تمام. وجِبت إيه تاني، يبقى أنا استخدمت كيلو شعرية في الشهر وباستخدم كيس لسان عصفور. وهنا جِبت برضه إيه، جِبت بيت فود دي خميرة فورية حلوة أوي، وهتبقى أرخص من دريم، دريم الكيس ب5، دريم فود في كازيون أظني ب4 إلا ربع. تمام، وحلوة أوي وجرّبتها في عجاين كتير وجميلة. هنا جِبت إيه، جِبت ناردينيو، ده برطمان صلصة برضه حلو ومش غالي أوي، هو ب16. الأنواع التانية في منها مقاطعة وفي منها غالي، فده حلو وشغّال معايا كويس أوي. جِبت علبة دومتي نُص كيلو، لإن كان عندي متبقي برضه جبنة في التلاجة، وكنت لسه هاجيب قريش. فأنتِ أهم حاجة في البداية كده تبقي عارفة احتياجاتِك إيه في الشهر، ما بنجيبش بكمية كتير ما دام أنتِ عايزة تضبطي المصروف بتاعِك على مدار الشهر. أنا باستخدم كيلو جبنة، طب أنا عندي متبقي جبنة في التلاجة، أجيب كيلو تاني؟ لأ، جبت علبة نُص كيلو بس. هنا حياء زيت، الإزازة 700 جرام، الإزازة الواحدة كانت بحاجة ب49 جنيه أظني. تمام. جِبتها من كازيون، وجِبت منها إزازتين، وجِبت إيه تاني، هنا بقى المكرونات. المكرونات أنا باحب الكيس ال400 جرام علشان بيعملوا على أكلة واحدة. طيب الكيس بكام؟ ب14 وب15. هنا بقى أنا لقيت المايكا عاملين عليها عرض على الكيس الكيلو ب ب30. فأنا قُلت بدل ما هاجيب مثلًا الكيسين ب30 اللي هو 400 جرام، لأ ده هيعمل لي أكلتين ونُص، لإن هو كيلو مش 400 جرام. جِبت برضه كيسين قلم وكيسين حوا اسباجيتي لإني ما لقيتش المَلِكة، بس الصراحة في السليق لأ، أنا حبيت المَلِكة أكتر من حوا بكتير. تمام. يبقى أنتِ كده في الأول لازم تكوني جايبة ورقة وقلم وبتكتبي الحاجات اللي أنتِ بتستخدميها في الشهر. يعني أنا مثلًا عارفة إني باستخدم 4 كيلو رز، باستخدم كيلو شعرية، باستخدم كيس لسان عصفور وممكن يقعد معايا للشهر اللي بعده. المكرونة باجيب برضه مثلًا 10 أكياس، 12 كيس مش هيخسّر أوي ما دام أنا بازوّد كيس، كيسين، لكن ما اروحش أجيب مثلًا 20 كيس والاقي المصروف خلص، طب ما أنا جبت كمية من حاجة ممكن تأثّر معايا بعد كده في حاجات تانية. برضه الورق اللورا جِبت ب10 جنيه، بُصّوا الكمية دي كلّها ب10 جنيه، برضه ما تجيبيش بكمية، ب10 جنيه حلو هيقعد معاكِ كتير أوي. دورة فشار برضه كانت خلص جِبت ب10، ما باجيبش كتير لإني ما بنستخدمهاش كتير، بس باحب إن هو يبقى موجود في البيت، أي وقت كده حابين إن إحنا نعمل فشار يبقى في دُرة. وده طحينة كنت أنا جايبة قبليها بيومين تُمن في التلاجة واستخدمت منه حاجة بسيطة في الجبنة، فجِبت تُمن تاني، يبقى أنا عندي كده حوالي مثلًا ربع كيلو طحينة، برضه دي اللي باستخدمها في الشهر ب40 جنيه، ما باجيبش طحينة تاني. وهنا بقى بيمبو ده، ده بيمبو بسكوت، القطعة من برّه بنجيبها ب5. أوكازيون كان عامل عرض الكرتونة فيها 12 قطعة ب50، يعني أنتِ كده هتوفّري 10 جنيه في الكرتونة، برضه حلو أوي. يعني عندي أحمد مثلًا لمّا بيحب يشرب الشاي، بيحب مثلًا يكون جنبه أي حاجة حلوة كده تبقى حاجة بسيطة. وفي نفس الوقت جانا برضه تبقى بتشبط في أي حاجة تحت وإحنا نازلين، باحب يكون عندي حاجات في البيت اللي هو حابين في أي وقت أدّيها بسكوتة، رايحين مشوار كبير وعايزة يبقى معايا حاجة في الشنطة ليها برضه، فهو حلو أوي. وكمان بيمبو تحفة، يعني من أحلى البسكوتات اللي إحنا كنا بنحبها زمان هو بيمبو، فجِبت ال12 قطعة ب50 بدل 60. فريسكا برضه كان نفس العرض، الكرتونة بتبقى فيها 12 قطعة وده الحجم الكبير مش الصغير، بدل 60 العرض عليها نازل 50. فبرضه حلو أوي وطعمه بيبقى تحفة. جِبت منه برضه علبة، عايزة أقول لكم لو يعني جبتوه هتدمنوه مع الشاي، حلو جدًا. جِبت إيه تاني بقى، يالّا ورّينا يا دينا. جِبت القهوة، القهوة ده كيس 100 جرام بس ده سادة،
فاتح ب80 في أوكازيون، برّه في المحلات هتلاقوه أرخص، هتلاقوه ب78 وكمان في ناس بتبقى عاملة عليه عروض، ما تجيبوش البُن من كازيون. ده أنا وريتها لكم في الأول اللي هي الخميرة هتبقى أوفر معاكم من دريم، وبرضه القهوة ممكن تبقى تلاقي حاجات تانية أرخص، زي ممكن بُن شاهين، بُن العروبة، هتلاقوا أنواع كتير، بس كل واحد وعلى حسب هو بيحب نوع القهوة إيه. هنا بيكنج باودر دريم الكيس أظني ب4، مش فاكرة أوي، لإن أنا خدت معاه الفانيليا وزيتون وخدت حاجات تانية. هنا جبت 3 أكياس بيكنج باودر دريم حلو أوي، وجبت 5 أكياس فانيليا، الكيس بجنيه. قُلت برضه عايزة أبقى أجيب كرتون من الجملة الفانيليا، مش هتبقى غالية أوي، وفي نفس الوقت أنا باستخدمها كتير. بُصّوا النسكافيه هنا أنا عايزاكم تقولوا لي على نوع قهوة سريعة الذوبان غير نسكافيه، لإن إحنا عارفين النسكافيه مقاطعة، أنا كنت باجيب منه اللي هو البرطمان الصغير، فجِبت منه كيسين لغاية لمّا أنتم تكتبوا لي نوع قهوة سريعة الذوبان يكون حلو عشان نعمل منه بقى الإيه الice coffee كده في الصيف ويبقى حلو. جِبت بيكي بيكر دقيق كيلو، الكيلو كان 19 حلو برضه أوي، باستخدمه في كل حاجة، الكيك، المخبوزات، تنضيف الفراخ والسمك، كل حاجة تحفة. وجِبت هنا برضه طبق التمر ده، البلح ده عامل 17.5، برضه باحب أوي نحطه كده في البيت، مثلًا تعمليه مع لبن للولاد كعصير بلح بلبن، عايزة مثلًا تحطي فيه زبدة زبدة سوداني أو عايزة تحطي فيه مكسرات، بيبقى طعمه تحفة. وجِبت زيتون طبق ب15 برضه يبقى في البيت كده لو أنتِ عايزة تعملي بيتزا، عايزة تعملي مكرونة white sauce يبقى عندِك زيتون أخضر. والبيض ده كنت جايبة أكتر، لكن كنت حاطاه في التلاجة وكنت باستخدم منه. البيض رخِص شوية عن الأول، يعني ربنا ييسّر كده وكل حاجة تنزل وتبقى سعرها أحلى. هنا باستخدم أوكسي كيلو في الشهر، على حسب، يعني في شهور مثلًا لو أنا عاملة تنضيفات للشقة وغاسلة سجاد وغاسلة ستاير، باجيب الكيلو ونُص. طب لو أنا الشهر ده مش هاغسل ولا سجاد ولا ستاير ولا الحاجات دي، يبقى هو الكيلو بيقضّيني. باجيب معاه جِبت إيه تاني، جِبت الكيس ده فيه 2 ليفة السلك ب15 حلو أوي برضه الليفة دي في الاستخدام. وجِبت صابون قميه ما كانش نازل عليه عرض، بس طبعًا أنتم عارفين لازم نستخدمها. آمم أحمد ما بيحبش أي أنواع تانية غير قميه، أنا عارفة إن في أنواع أرخص، بس هي ب60 أظن ال4 مع بعض. وجِبت 3 كيلو صابون، أنا باحب الصابون السايب من من محل المنظفات، الكيلو ب8، جِبت منه 3 كيلو. وبرضه كنت جايبة كيلو كلور وكلوركس ألوان سايب، بس يعني عملتهم على طول في الجيركن علشان أنتم عارفين الكلور بيبقى غلط إن هو يتساب برّه كتير، لإن ما أعرفش بيفرقع من الكيس إزاي ما أعرفش، بس إن هو أنا باحطه على طول في الجيركن. هنا بقى بُصّوا الضرفة نفسها كانت عايزة بقى تتروّق وتتنضّف، أنا كنت غاسلة كل العلب والبرطمانات الفاضية وسايباها في الضرفة اللي فوق. فهنا بقى نزّلت كل ده وهاشيل المفرش وألمّع وأرجّع كل حاجة مكانها. وإحنا بنعمل كل ده تعالوا نتكلم إزاي نوزّع المصروف. طبعًا أنا مش هاقول لِك أنتِ هتجيبي 1، 2، 3 وهتصرفي 1، 2، 3 لأ، أنا هاقول لِك على التوزيعة. ليه؟ لإني مثلًا أنا باخد المصروف على عدد أفراد، يعني مثلًا فردين وربع، أنتم عارفين إن أنا سنتين ونُص، فما نقدرش نقول إن هي فرد كبير وبتتحاسب زينا لأ، بس برضه إحنا فردين وإيه، وفرد صغنوني. في أسرة بتكون عددها 5، في أسرة بيكون عددها 7، في أسرة عددها 4، فاللي أنا هاجيبه يكفّيني طول الشهر، ممكن أنتِ يفيض معاكِ، أنتم أقل، ممكن اللي أنا أجيبه ويكفّيني طول الشهر، ممكن أنتِ ما يكفّيكيش وتحتاجي عليه تاني الضعف. فعلشان كده هاقول لِك بس التقسيمة الصح اللي لازم تمشّيها مع المصروف اللي بتاخديه. طيب أنا مثلًا واحدة باخد المصروف لمدة شهر، بادفع منه مثلًا إيجار، مَيّة، غاز، كهربا، وباجيب منه طلبات البيت، يبقى أنتِ زوجِك بيدّيكِ المصروف على الشكل ده، اللي هو هتدفعي منه الحاجات دي كلّها. أول حاجة بتطلّعي الأساسيات، إيه هي الأساسيات؟ إيجار، غاز، كهربا، مَيّة. طب لو أنا مثلًا كارت الكهربا بادفعه يعني مش الراجل بييجي أول الشهر لأ، ده أنا بادفع عداد كهربا اللي هو بيتشحن ده، برضه بابقى فاهمة أنا مثلًا باشحن بكام في الشهر، ب200، 300 بتخلّيهم على جنب. عندِك مثلًا أنبوبة مش غاز طبيعي، برضه إحنا عارفين، يعني أنا مثلًا عارفة إن عندي سعر الأنبوبة دلوقتي بقت ب250، فباعمل إيه، باشيل تمنها من أول الشهر على جنب، عشان أبقى فاهمة إن أي وقت الأنبوبة هتخلص وهاجيب جديدة، يبقى أنا شايلة فلوسها على جنب برّه المصروف. طيب أنتِ خدتِ مصروفِك
طلعتي منه الغاز والكهرباء والمية ولو هتدفعي إيجار. كده خلاص بقى خلصنا الأساسيات الكبيرة. نيجي بعد كده لتوزيعة الأكل والشرب. أول حاجة بتبقي فاهمة انتي بتستخدمي ايه لحوم في الشهر. يعني مثلا هتجيبي فرختين، معاهم كيلو بانيه، معاهم كيلو لحمة، معاهم مثلا لو هتجيبي بقى حاجات بسيطة زي نص كبدة، فراخ مثلا أو نص سجق، على حسب اللي انت بتجيبيه. دول هتكتبي في ورقة الحاجات دي بالأوزان بالفلوس. اوكي. وطبعا تشيلي مثلا 100 أو 200 على جنب لو هتعملي أكلة سمك. يبقى أنا كده برضه شِلت للحوم. لو أنتِ عايزة تمشّي نَفْسِك صح خلّيها يوم ويوم، يعني يوم بتعملي لحوم ويوم بتعملي أكل ما فيهوش لحوم، كده. حتى يعني مثلًا تدخّلي أكلات حلوة من غير لحوم، مش لازم مثلًا بطاطس ومكرونة لأ، محشي أرداحي كده من غير حاجة. اعملي إيه تاني، صينية بطاطس ورُز برضه من غير حاجة. دخّلي أكلات تكون من غير لحوم يوم ويوم. أوكي، هتلاقي معاكِ المصروف والله بيكمل. بالذات إحنا الأسعار دلوقتي غالية، فبيبقى كُلّنا محتاجين نعمل كده. تعملي مثلًا النهارده طلّعتِ كيس لحمة قعد معاكِ يومين. طيب تالت يوم هتعملي إيه؟ اعملي بطاطس ومكرونة، اعملي حلة محشي من غير بروتين، اعملي مثلًا صينية مسقعة، اعملي أي حاجة. المهم إن أنتِ بتبقي فاهمة هتمشّي أكلاتِك إزاي. طيب أنا كده جِبت اللحوم وكتبتها، يبقى أنا طلّعت من المصروف أول حاجة الأساسيات، بعد كده طلّعت اللحوم اللي باستخدمها طول الشهر. اللي هيتبقى معاكِ يا إما هتقسميه على 3 مرات، يا إما هتجيبي الحاجة اللي هي مثلًا مكرونة، رز، الحاجات الأساسية اللي بتستخدميها على مدار الشهر. طيب أنا بقى باعمل إيه كدينا، باخد المصروف باطلّع منه مثلًا فلوس الكهربا أو فلوس الغاز، والباقي باجيب اللحوم بتاعتي اللي أنا عارفة باستخدم قد إيه في الشهر، وباجيب المكرونات والرز مثلًا كيس البُن، الحاجات اللي أنا باجيبها في الشهر وعارفة إني مش هاجيبها تاني. الحاجات دي خلاص جبتها. باقي المصروف باقسمه معايا ل3. والله اتفضل 1500، يبقى أنا هاقسم ال1500 دول على 3، أول 10 أيام، تاني 10 أيام، تالت 10 أيام، يبقى 500 جنيه كل 10 أيام. ال500 جنيه دول هتجيبي منهم إيه؟ هتجيبي منهم الخضار، الفاكهة، اللبن، تمام؟ الزبادي، الحاجة اللي بتحتاجيها بتقعد معاكِ بس في الأيام في التلاجة، مش هتقعد معاكِ طول الشهر. هو كده، يعني أنا مش باقول لِك هيتفضّل معاكِ 1500 على إن أنتِ لازم يتفضّل معاكِ 1500 لأ، ده على حسب أنتِ بتقبضي كام أو بتاخدي مصروف كام. أوكي، بس أنتِ لو عملتِ كده، لو جبتِ الأساسيات والباقي المصروف قسّمتيه مثلًا على 4 كل أسبوع، قسّمتيه مثلًا على 3 كل 10 أيام، هو ال10 أيام أنا مش هاصرف أكتر من كده. يعني مثلًا اتفضّل 1500 وحطيت 500 لكل 10 أيام. طيب ال500 دول أنا باعمل حسابي بقى إن أنا أجيب منهم خضار وأجيب منهم فاكهة وأجيب منهم مثلًا لبن، واتفضّل منهم حاجة يا سلام هاقسّمها على الأيام التانية. طب ما اتفضّلش وخلصوا يبقى خلاص كده، أنا عاملة حسابي إن دول لل10 أيام بس. لو عملتِ كده صدقيني المصروف هيقعد معاكِ وقت حلو، وهتحسي إن أنتِ عارفة تمشّي الدنيا معاكِ شوية. ممكن تلاقي الدنيا في الآخر آخر يومين 3 كده احتجتِ حاجة، ممكن شهر ما تحتاجيش، بيختلف. يعني في شهر مثلًا بيكون داخل علينا عيد، يكون داخل علينا رمضان، عايزة تجيبي تفريزات، شهر الأسعار غليت شوية فأثّر معاكِ، ده مش مشكلة. أهم حاجة بس أنتِ من الأساس تبقي عارفة هتمشّي المصروف إزاي. طيب بُص بقى هنا بعد أمّا أكون خلّصت البرطمانات والعلب مليتها وحطيت كل الخزين، يا في ضرفة المطبخ يا في التلاجة، باجيب بقى ورقة وقلم واكتب كل الحاجات اللي ناقصاني، اللي أنا وأنا باحط مثلًا الحاجة مكانها، شُفت في نواقص في المطبخ باكتبها. اعملي كده هتلاقي إن أنتِ ممشية المصروف صح، ما فيش حاجة عندِك ناقصة في البيت، كل حاجة مكتوبة وكل حاجة أنتِ عارفاها. يا رب يكون الفيديو عجبكم ويكون خفيف على قلوبكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. أشوفكم في فيديو جديد، شكرًا ليكم وشكرًا للمتابعة.